صحة التسمية العرب؟ الشيعة العرب خرجت لهم كتابات في التصحيح؟ بالنسبة سلمك الله طبعا الشيعة العرب ظهرت لهم كتابات في التصحيح، وممن ظهر في العصر الحديث الأستاذ أحمد الكاتب، وهو رجل شيعي متعصب كان ينتمي إلى الفرقة الشيرازية، وشيخه محمد مهدي الحسيني الشيرازي، والشيرازيون من أكثر الشيعة المعاصرين اليوم خرافة. هذا الرجل طبعا كتب بعد ذلك، اقتنع قناعة كاملة ببطلان قضية وجود المهدي، وكتب كتابه المشهور المعروف الذي أحدث دويا فكريا هائلا في الساحة الشيعية، وهو كتاب تطور الفكر السياسي الشيعي من الشورى إلى ولاية الفقيه. وطلع بعد ذلك كتاب التشيع السياسي والتشيع الديني. وما من العلماء أيضا العرب الذين تأثروا بهذه المدرسة المهندس السيد محمد اسكندر الياسري، وهو مهندس طالب خريج الحوزة في العراق، ودرس هذه الأمور، وكتب كتابا مهما عن المرجعية القرآنية وعن الإمامة.